خذ. ايوه يسحب اللي بعده. يسحب. الله اكبر الله اكبر. ابلع. الو والله ما ابلع، والله ما ابلع. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم اونو، واليوم معي ريفركس اوسمز. يا هلا بالعيال. هلا والله، اهلا اهلا. شفت مقطع الاخير عجبكم الاونو؟ هو مقطع واحد رفعت لكم اونو وعجبكم، فقررت اني انزل مقطع ثاني، لكن ما راح تكون ورا بعض، فبيكون بينها فترة مثلا مابات اشياء ثانية. فاذا عجبكم هذا المقطع لا تنسون زر like واشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين، وكود ال shop اللي يلعبون فورتنايت VSL لا تنسونه. وخلونا نبدا في المقطع. 0 و7 اللي كانت تغير الاوراق او تاخذ ورق واحد من الشباب، الغيناها. وفوق كذا ان معنا bot زي الحلقة اللي راحت، للاسف ما معنا واحد رابع، حاولنا ندور بس ما لقينا احد من العيال. اسمه اللونا، بسم الله. مين اللي صار يسلوم؟ طيب ايش رايك نبدا على ولا هذا ريفلكس الحين؟ ولا كذا بدايتها. شو اسوي عاد؟ شو اسوي؟ هذا وجهي اذا طلعت في المقطع. ولا لا ويني ذا؟ ما يستاهل لونا تلعب. كفو لعيونك ريفلكس، لعيونك ابلع يا سلوم. لا لا يحبه لا اسوء الحمد لله. وش هلا؟ يا الليل، يلا بوصل 20 يا شباب. توصل 20 ورقة الحين. شوف شوف 13. خلاص. طيب خليه يلعب ذا، العب ريان يا رب ما يوكلني شيء يا رب. يعني لا ما في الا هذه صراحة. ما في الا هذه، ما في الا هذه يا كبر عند ربي. اسحب يا اخوي. تعجبني ريان والله ما في الا والله. طيب انا اعلمك، انا اللي اصور مقطع يا اخوي. ابلع. لا لا احمر كفو عليك. انا ابغى احمر اصلا من اول. لا بيوصلونه على طول. ليه؟ ايه قول ما شاء الله. لا مو ما شاء الله، الا ما شاء الله. يا حول، ايش في؟ سحبه 3 مرات ورا بعض ريان. لازم والله عاد هذا اللي عندي يا سلوم، اوراقي كذا. طيب اسحب يا اخوي لا تسحبني. 10 ريان. هذا اللي بيوصل 88. لا والله اشوى على طول كذا ابلع عشان تسحب. ما شاء الله. لا يا اخي لا عشان تسحب، تلعب. عشان تسحب. ما عندي. صح. طيب يلا حط مرة ثانية. ها يا ساتر شلون كذا على طول طلعت من اول واحدة. عادي تفوز. okay ما في صفر صح. يلا لعب ريفلكس. يلا ريان فز يلا. يا ليل. ما قال انا. الله ياخذ الحماس، الله ياخذ الحماس. شلون اجربك ريان؟ هلا هلا. في مقطع يا سلوم ما تلعب. يا اخي استغفر الله. يبغى يفوز. الله يهديه، الله يهديه. الله يهديه، الله يصلحه. يلا العب الله يصلحك. والله انت تلعب، والله انت تلعب الله يصلحك. ما يلعب غيرك يا سلوم. افا والله ما يلعب غيرك ريفلكس. طيب والله ما يسحب غيرك. هذا الوضع، هذا الوضع. والله نشوفكم 20 ان شاء الله. كفو خذي لونه يا حيوانه. الحمد لله حسبت انا. يوه الله يصلحك يا لونه. حط لون، لا تحط ازرق. الله ياخذ. عارف اسمه ريان ما بقايل. يلا العب العب يا لون. ايه ريان من اول واحدة يجيك كل شوي. ايش في؟ قل ما شاء الله، قل ما شاء الله. ما شاء الله. قل هب هب. ليش ليش؟ ايه طيب العب هذه. يا ليل. انا ما ابغى اغير اللون الاحمر عشان ريان يسحب. الله ياخذ الله يهديك. ما شاء الله. العب ريفلكس. يا اخي يا الله عندك خلاص. عرفت ايش مع الوان خلاص. يلا ل 20. العب معك لون يا ريال. ما ادري اختر. طيب قطوني. ابلع ابلع يا ريال. ليه؟ والله هذا شيء يخصني عاد. ابلعوا. يلا يلا ريفلكس ريفلكس عشانك المرة بس. يلا العب يا خوي. سلومي لا cancel والله اوقفك استغفر الله. يلا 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 العب ريفلكس. يلا ليل ما يعرفون ينطقون. اخيرا اخيرا. اوف اثنين سلوم بعد. احنا كلنا اوراقنا قليله. يا ساتر. لا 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 يلعن بليسه. لا ريان لا ولا كويس سلوم. المنظر يخوف يا عيال. لا ما عندي. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. لا يا حيوان. يا رب لا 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 يا رب لا يا رب لا. لا الله ياخذك يا ريفلكس يا حمار. قهر والله قهر. يلا نشوف كذا. لا يا اخي سلام. ايش كان معك لون؟ والله شيء ما يخص. يلعب لونه. ما يلعب لونه، او اقول لك شيء، ما يلعب سلومنا. ما قال اونو انا. يا اخي لا هبلة يا شيخ. ما لي ليش ما يسحب ثنتين ريان؟ ما ايش ادري. الغش؟ طيب اشوفكم. والله شيء جديد ذا، وش هو؟ خذ يا لونه. ايه الحين بسحب 4 6، خذ لك. انا الله الرحمن. انا اوريك والله اوريك. دخلني انا. شوف والله الحين مو موقف اخيرا. سلوم ال20 يلا. لا الله ياخذكم كلكم علي، الله يصلحكم. يطلع لونك الخايس يا شيخ. والله عاد تبي ولا بكيفك؟ اسحب اسحب لين توصل 20. العب يا بوتا يا بوتا. خلي العب ريان. لا ما يعرف يختار. ما ادري ايش يسوي يا شيخ، قاردني. العب يا ريفلكس، العب يا بوتا بوتا. اوراقي زبالة. ايه الحين تعرف تاخذ اوراق. لا يا يلا الحين ريفلكس بيسحبه. خذ عطني اوراقي. يا اخي ابلع يلا سلم. ايه ابلع كلك علي. والله العظيم اوراقي يا عيال انها والله تقهر اوراقي. العب يا بوتا، العب يا بوتا ثانية. ولا شوف اذا وصل ولا 10 ولا 12 والله. لا يا اخي العب فليكس. ما يلعب غير البوت يا شيخ. خذ الله ياخذ قوم تغير. متعاقد معه، متعاقد معه. لا حول ولا قوة الا بالله. والله لا حول ولا قوة الا بالله. يا ليل ابغى العب. الله تكفى اعكس تكفى اعكس تكفى. الحمد لله الحمد لله اقدر العب، الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. العب يا بوتا. الوضع مزري كذا ما يصلح يا شباب. كفو يا بوتا تكفى. لا الله ياخذ راسك، الله يصلحك. ما يلعب غير البوت. ريفلكس يولد توقيف وعكس دور. يا حول يا الله حطه. خذ لك يا الله يا حول. ايه ايه والله انت تبلعون. هاي سلام. والله انت تبلع حبيبي، من اليوم انت توقفني وانت عكس دور عندي، ايش وضعك؟ طيب يلا ابلع. خذ لك خذ لك، ما اتكلم عن شيء يسويه. ابلع بعد كفو ريفلكس. ابلع بعد ابلع. والله داري والله داري. okay يلا العب العب ريفلكس. خذ خلصت. اولد ابلع. الآية راحت عند ريان. يا الله يلا تكفى تكفى 20 ورقة تكفى 20 ورقة 20 20 تكفون يا رب يا رب يا رحمن. ما بنفسه ما بنفسه ما بنفسه يا ريان. ليه؟ ما بنفسه. صح. يا الله. طيب خلينا ناخذ هذه. يلا يا ريفلكس. من اونو الى 12 ورقة. الله يا اخي كلنا كنا اونو لو تلاحظ كلنا. العب يا اخي شكرا يا الالوان الزبالة. ايه انا اعلم كذا الوان. تكفى تكفى 4 لا 6 لا قهر. لو اعطاني بعطيك كذا. اوف 18 18 18. كلك علي كلك علي. والله لا اعلمك والله لا غير لون. الوان اي كلام. يا الله والله طول game يا عيال. هذا بدون صفر ولا سبعة ولا شيء. كفو اختر لون تكفى بعناية، انتقيه بعناية. الله ياخذ عنايتك استغفر الله. عناية ام ريالين. اوريك عناية. لا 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 عناية عناية. خذ يا بوت. ايوه اللي بعده. الله اكبر الله اكبر. ابلع. الو والله ما ابلع والله ما ابلع. صار غير غش يا غش يا ساتر. ايه تفلعوني تو جايتني يوم تسحبني ريال. شكرا لك. ما يلعب غيرك يا سلوم. ما يلعب الا انا. يا يحسبني برجع الدور. okay العب. لعبت انا. العب. ما يلعب الا انا. okay شوف، الحمد لله. حلوين. العب يا bot. والله bot كل شوي يغير اللون، الله ياخذ بليسه. خذ يا سلوم. يا اخي ليه يا اخي ما صدق شيء. ما عندي غيره. بالله. تكفون لا. كمان. تكفون. خذ. وش اللون اللي شاطح؟ تغلط على لوني. ابلع. شوف يسحب يجيهم اربعة، يسحب يجيهم ثنتين، ايش في؟ قل ما شاء الله، قل وش ما شاء الله؟ هب. محظوظ محظوظ. العب يا بيكس. والله ما لعب غير ريان. كفو والله. العب بس العب. يا ذا اللي يغير. والله انت فاكم الالوان زي الخرا للاسف. ال bot كل شوي يحول على اخضر ويجيك ذا ال reflex يحول لون ثاني. يا رب. 10 اوراق، 10 اوراق تكفى، 10 اوراق. ايوه ايوه ايوه. 10 اوراق. كفو كفو. حط. اي يا اخي جهر اصلا عوري. يا زبال يا حيوان. خذ خز. العب. تغيير الوان. ايه العب. نفس الرقم بس. العب يلا يلا. خلاص. كرة خطيرة. شوف الحين اللون. لا شاطح. okay وقف لونه. كفو. وقف لونه، غير لونه. بسم الله. بسم الله تقوى. بسم الله تقوى. reflex. ما نسى يقطع شكله. لا ما نسى. لا اي اشوى. لا مو مر عليك. اسحب يعني. اونو اونو اونو. نساها نساها. الله. اونو. لا ريان. يلا يلا ضبطتك ريان. لا يا شيخ. لا يا شيخ معك الاحمر. خذ. ايوه مع الاحمر هو. okay. yes yes. الحين اسحب اسحب بس اسحب. yes yes. ايه ايش في يسحب رقه واحدة بس ذا. هد اللعب ريان. يا سلوم. والله العظيم ما يلعب غيرك reflex. حط اونو. okay ما يلعب غيري. لا يا اخي قهر. كفو. يا حول. لا. تقول ايه وش الاوراق يا عيال؟ ايه والله وش الاوراق؟ لا يا اخي شوف اوراقي يا عيال. وقف وعكس دور وعكس دور وسحب ثنتين اوراقي. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم لا تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع، اشتركوا بالقناة اذا كنتم مو مشتركين، قنوات الشباب في ال description. يعطيكم العافية على المشاهدة، اشوفكم على خير، سلام.